السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو تمارين ديال التعميل والمتطابقات الهامة بالنسبة للتلاميذ ثالثة اعدادي. بارفو كيعطيونا التعميل تيكون التعميل باين، يعني كيبان واحد الحاجة اللي كاينة في هاد الجهة وكاينة في هاد الجهة وكنعملو بها، مي بعض المرات كيعطيونا التعميل بواحد الشكل اللي ما كتبانلناش كيفاش غادي نعملو. دونك كنفكروا المتطابقه العامه، داكشي علاش درنا الدرس السابق على المتطابقه العامه اللي كتحول من الاديسيون للملتيبليكاسيون ولا كتحول من الجمع للجداء. اذا عندي هنا ا تساوي 25 اكس اس 2 زائد 10 اكس زائد 1. هنا اشنو كنفكروا قلنا عمل ما يلي. اذا باش نعمل هادي داكشي اللي كاين ما كاينش باش نعملو، دونك كنفكروا في المتطابق العامه اللي هي ايدونتيتي روماركابل. وليدونتيتي روماركابل اول حاجه كنفكروا راه كاينين ثلاثه، ا زائد بي اس 2 هي ا اس 2 زائد جوج ا بي زائد بي اس 2 فيها ثلاثه لي مومبر، واحد جوج ثلاثه، اولا ا ناقص بي اللي هي ا او كاري موان دو ا بي بلس بي كاري تيبقى ثلاثه، مي ديك ا او كاري موان بي كاري فيها غير جوج، دونك هادي غادي تكون المتطابقه هامه رقم واحد لان فيها بجوج زائد. دونك غادي نحاولو نكتبو هادي سو لا فورم ديال ا اس 2 وهادي نكتبوها سو لا فورم ديال بي اس 2، وهاد الوسط غادي تكون جوج ا بي. ملي غادي نكتبو ا اس 2 بي اس 2 غتبان ليا ا شناهي ا وشناهي بي، دونك الوسط راه هو جوج ا بي، وإلا كان الوسط جوج ا بي وبانت ليا ان هادي هي ا اس 2 زائد جوج ا بي زائد بي اس 2، دونك راه هي ا زائد بي الكل اس 2، وبهكذا نكون عملنا هاد يعني هاد السلسلة الحسابية. نبداو على بركة الله. ا تساوي ا تساوي 25 اكس اس 2 زائد 10 اكس زائد 1. دونك هاي نحاولو هادي نديروها سو لا فورم ديال ا او كاري، وهادي نديروها سو لا فورم ديال بي او كاري لي بلس 2، وهادي غادي تكون جوج في ا في بي، يعني ا او كاري الا حيدنا هادي ديك اللي كتكون تحت راه هي ا، وبيان سور هاديك اللي كتكون هي بي، يعني هنا 25 اكس اس 2 راه هي 5 اكس الكل اس 2. هاهي تكتبات سو لا فورم ديال ا او كاري. واشنا هي ا راه هي 5 اكس ماشي اس 2 باش ما تمشيوش غلطين، يعني 5 اكس راه هي ا وفوالا. دونك نديرو زائد، نخليو هاد البلاصه ونجيو لهنا ونشوفو شي حاجه اللي تكون او كاري تساوي واحد، راه هي واحد، واحد او كاري راه هي واحد. اذا دابا هنا ا باردون باش تيبان لكم ا راه هي 5 اكس، هنا ا او كاري هي 25 اكس او كاري، مي ا راه هي 5 اكس، و بي راه هي واحد، و بي او كاري راه هي واحد اس 2 واحد. اذا غادي نقولو جوج ا بي. شناهي جوج ا بي؟ شناهي ا؟ هي 5 اكس، و بي راه هي واحد، اذا جوج في 5 في جوج في 5 اكس في واحد هي 10 اكس، اوغ 10 اكس هي اللي عندي هنا. اذا غنديرو جوج في 5 اكس في واحد باش نبينو جوج ا بي، جوج ا بي، نتمنى يكون واضح. دونك 25 كتبناها سو لا فورم ديال واحد للرقم اللي هو اس 2 اللي هو 5 اكس، وداك الرقم راه هو ا هي 5 اكس، جوج ا جوج في ا هي 5 اكس في بي هي واحد، جوج ا بي زائد بي اس 2، بي راه هي واحد، هي واحد اس 2، اذا هادي هي بي او كاري. اذا هي ا زائد بي، اذا ملي تكتبات لي على سو فورم دون ايدونتيتي روماركابل، دونك دابا ساهله، هي ا زائد بي الكل اس 2. ا اشنا هي 5 اكس، بي اشنا هي راه هي واحد الكل اس 2، دونك صافي هادي كتبات ليا. دونك 5 اكس زائد واحد في 5 اكس زائد واحد، احنا عملناها كانت اون سوم وحولناها
الجداء، يعني كانت جمع ولات جداء. هاي كانت جمع 25 إكس أو كاري زائد 10 إكس زائد 1 تساوي 5 إكس زائد 1 في 5 إكس زائد 1، لأن هادي أس 2. دونك هاد ليكسبرسيون نكتبوها جوج مرات. نتمنى يكون التمرين واضح، وندوزو للتمرين رقم 2 لتستوعبوا أكثر. نشوفو شي وحدة مكتوبة، هي إكس أو كاري ناقص 6 إكس زائد 9. أتونسيون هنا عندي ناقص إكس أو كاري ناقص 6 إكس زائد 9. إذا نتا هنا ما باينلياش لو فاكتور كومان، ما باينلياش باش غادي نعمر. غنفكر في ليدونتيتي روماركابل. إذا فيها 3، غنفكر في ليدونتيتي روماركابل الأولى ولا الثانية. بما أن هنا فيها ناقص، إذا غتكون ليدونتيتي روماركابل النمرة 2 اللي هي أ أو كاري ناقص جوج أ بي زائد بي أس 2 اللي غادي تعطيني من طبيعة الحال أ ناقص بي الكل أس 2 اللي هو أ ناقص بي عاملة أ ناقص بي. دونك دابا أنا شنو الدور ديالي ملي كيعطوني هنا؟ نقلب على أشنا هي أ وشنا هي بي باش في الآخر نكتب أ ناقص بي الكل أس 2. هنا باينة إكس أس 2 مزيانة عجبتني. دونك إكس أس 2 راه إكس هي أ. دابا هنا نشوفو هادي 9 راه شي حاجة أس 2 تساوي 9 راه هي 3. هاني لقيت بي هي 3. إذا أ هي إكس و بي هي 3. هي أ أس 2 إلا درنا لها الأس بتولي لكم، وهنا بي أس 2 هي 3 أس 2، يعني بي راه هي 3. إذا هنا ناقص جوج أ بي. جوج أ أشنو هي أ؟ هي إكس، وشنو هي بي؟ هي 3. جوج إكس في 3 يعني جوج في إكس في 3. هي تكتبت لي سو لا فورم ديال إيدونتيتي روماركابل. جوج في إكس في 3 زائد بطبيعة الحال. إذا أشنا هي أ؟ هي إكس. شنا هي بي؟ راه هي 3. جوج أ بي. أ أس 2 هي إكس أس 2، بي أس 2 هي 3 أس 2. إذا دابا هاد التعبير تكتب هو أ ناقص بي الكل أس 2. أ راه هي إكس، بي راه هي 3 ناقص 3 الكل أس 2. هي إكس ناقص 3 في إكس ناقص 3. وهكذا نكونو عملنا هاد الكتابة اللي كانت بين صوم ولات بين ملتيبليكاسيون. نتمنى يكون واضح. دابا غادي نشوفو العملية الثالثة والأخيرة، وغادي تخدمو بزاف د العمليات من بعد باش تفهمو. إكس أو كاري نديرو هاد السي إكس أو كاري ناقص 14 إكس زائد 49. من طبيعة الحال هادي راهي فيها 3. دونك ليدونتيتي روماركابل إما الأولى ولا الثانية. بما أن هنا فيها الموان دونك راه الثانية أ ناقص جوج أ بي. خاصني نقلب على أ من طبيعة الحال ثاني، ونقلب على بي من طبيعة الحال. هنا إكس أو كاري دونك أ أو كاري. أ هي إكس، دونك أ هي إكس. إلا درنا لها أو كاري هي إكس أو كاري. هنا شي حاجة تكون أو كاري تعطيني 49. من طبيعة الحال هي 7 أو كاري. 7 في 7 هي 49. إذا بي هي 7، ماشي 7 أو كاري هي بي. 7 هي بي، و7 أو كاري هي بي أو كاري. باش تكتب لي سو لا فورم هنا أو كاري هنا أو كاري. دابا بقى لي ناقص جوج أ بي. دونك حنا لقينا أ هي إكس ولقينا بي اللي هي 7. دابا ساهل عليا المأمورية. جوج أ بي ندير جوج أ هي إكس، جوج في إكس في بي اللي هي في 7. نشوف هاد جوج في إكس في 7 واش هي ناقص 14 إكس. جوج إكس في 7 جوج في 7 هي 14. دونك هي ناقص 14 إكس. أييه هي 14 إكس. إذا دابا شنو تيبقى ليا؟ هاد ليكسبرسيون راه كتساوي ملي لقينا اون إيدونتيتي روماركابل. دونك هي أ ناقص بي الكل أس 2. أ أشنا هي من طبيعة الحال قلنا هي إكس، بي ناقص بي اللي هي 7 الكل أس 2 اللي هي إكس ناقص 7 في إكس ناقص 7. وهكذا نكونو عملنا اون صوم، يعني تعميل بدلنا من
الصوم الملتيبليكاسيون يعني من جمع الجداء، هذا هو التعميل، وشي حاجة عامل شي حاجة هي إكس ناقص 7 عامل إكس ناقص 7. وبالتوفيق إن شاء الله، وإلى الملتقى في فيديو مقبل، ونتمنى يكون الشرح واضح وما عليكم إلا تخدموا بزاف التمارين بحال هكا باش تدخل المعلومة إلى الدماغ، ونعاودو نكررو باش نفهمو أكثر. والسلام عليكم ورحمة الله.